اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا العلم والعمل والإخلاص واليقين. ما زلت أذكر بالصور وفي صورة من بطاقة التعريف اللي عنده بطاقة تعريف وإلا مضمون باش نحضروا لهم كل واحد عنده البطاقة بتاعه تثبت اللي كونه هو ينتمي إلى الفرع الزيتوني في قسم الأهلية. اللي عنده بطاقة تعريف في بطاقة تعريف تكتب. وقفنا البارح في الجلد ورجحنا أنه أيما إيهاب دبغ فقد طهر، فالجلد إذا كان دبغناه ومن جملة الدبغان هو اللي نعملوه احنا في الديار متاعنا وقت اللي نغسلوه ونحيوا له الشحم متاعه وندهنوه بالجير، هذا يسمى نوع من الدباغ. اليوم ناخذ جلود الحيوانات الأخرى غير الأنعام، يعني جلد الحنش وجلد تلقاها حاطه السوس هكا من قدام باش يظل ظاهر اللي هو جلد تمساح. جلد الخنزير بدءا به وهو ناجس لا يطهره الدباغ، لقول الله تعالى: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقودة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم. والخنزير لا تعمل فيه الذكاة، مع أن الذكاة هي أقوى شيء في تطهير الجلد، أقوى حتى من الدباغ. وبالتالي فجلد الخنزير لا يطهر بالذكاة، فضلا عن أن يكون يطهر بالدباغ. هذا من باب أولى إذا كان الذكاة ما تعملش فيه اللي هي أقوى في تطهير الجلود، فما بالك بالدباغ اللي هو قلنا رجحنا في الأنعام أنه يطهر الجلد متاع البل ومتاع الغلم ومتاع المعيز. ولا يدخل جلد الخنزير في عموم حديث النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دبغ الإيهاب فقد طهر، لأن الحديث محمول على الجلد المعهود الذي ينتفع به. أما جلد الخنزير فلا يدخل في هذا العموم، لأنه محرم العين حيا وميتا، فلا تعمل الذكاة في لحمه ولا الدباغ في جلده ولا ينتفع به في شيء. وروي عن إمام سحنون أنه قال: لا بأس بجلد الخنزير إذا دبغ. يعني المسألة خلافية في المذهب ذاته، في مذهب الإمام مالك. كي نقولش مسألة خلافية ايش معنى؟ يعني إذا كان لقيت إنسان شرا حاجة صبات وإلا ومكتوب عليه اللي هو من جلد كرمكم بربي متاع خنزير، نجم ننكر عليه ولا ما نجمش ننكر عليه؟ ما نجمش ننكر عليه، لأن مسائل الخلاف ليس فيها إنكار. الإنكار لا يكون إلا على مسائل متفق عليها. أما المسائل الخلافية فليس لك أن تنكر على أحد فيها. ممكن تحاول إذا كانوا من أهل العلم، لكن لكم مش من أهل العلم المفروض أنه يتبع فقط، ومذهبه مذهب مفتيه. جلود السباع هو اللي تحدثنا عليه، هذا جلد الخنزير كرمكم الله. جلود السباع مثل الثعلب والنمر والكلب، وهذه حكمها أنها إذا دكيت لغرض الانتفاع بجلودها فإن جلودها طاهرة. يعني إذا كان الثعلب ولا الكلب ولا ذكيناه بنية أني مش تاكل اللحم بتاعه، لا، بنية أني مش تنتفع بالجلد، يعتبر ذلك الجلد طاهرا، فإن جلودها طاهرة لعموم قول الله تعالى: إلا ما ذكيتم، فإن الذكاة تعمل فيها بخلاف الخنزير.
بناء على أنه يجوز أكلها مع الكراهة. السباع هذه يجوز الأكل متاعها لكن مكروه الأكل فقط، ما هوش حرام. وعلى القول بتحريم أكلها فتخفيف الأمر فيها بطهارة جلدها بالذكاة، لأن تحريمها مختلف فيه. فهمنا القضية؟ يعني مثلا مختلف في أكل اللحم متاعها، لأن فما شكون اللي قال السباع لا تؤكل، يعني الكلب والذيب والثعلب وغير هذه كلها لا تؤكل، اعتمادا على تحريم كل ذو ظفر من السباع وكل ذي ناب من السباع وكل ذي ظفر من الطير. لكن هذا لم يأخذ به كثير من المالكية، واعتبروا هذا النهي هو نهي كراهة وليس نهي تحريم. جلود الخيل والحمر هذه مش من السباع. جلود الخيل والبغال والحمير لا تعمل فيها الزكاة ولا تفيدها شيئا عند جماعة من العلماء. جماعة من العلماء يعتبرها محرمة الأكل، ويعتبروا كذلك الجلود متاعها لا تعمل فيها الزكاة، فجلودها نجسة في حكم الميتة، هي حرام لعموم قول الله تعالى: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير. ولعموم قوله صلى الله عليه وسلم: لا تنتفع من الميتة بإهاب ولا عصب. هذا حكمها عندهم، قلنا مجموعة من العلماء، سواء دبغت أو لم تدبغ فلا يفيدها الدباغ. والصحيح أن الدباغ يطهر جلود الخيل والحمير طهارة كاملة، كما يطهر جلود الميتة طهارة كاملة، فيجوز بيعها إذا دبغت ويصلى عليها، لعموم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دبغ الإهاب فقد طهر. وعلى ذلك عمل السلف، يعني الدليل مش من عمومات الآية وإنما حتى من عمل السلف. وأكثر أهل العلم، وهي رواية مالك في العتبية، قال مالك: ما زال الناس يصلون بالسيوف وفيها الكيمخت وما يتقون شيئا. الكيمخت هي جلود الحمير وجلود البغال. قال الصحابة ما زالوا يصليوا بالسيوف متاعهم، فهمتي، ولابسين هالجلد متاع الخيل ومتاع الحمير اللي يسميها الكيمخت. من الأعيان النجسة الخارج من الدبر أو القبل، كل ما خرج من أحد المخرجين، القبل أو الدبر، في الحالة المعتادة فهو نجس، يعني مش في حالة المرض. في الحالة الاعتيادية كل ما خرج من القبل والدبر هو نجس، سواء كان ذلك من الإنسان أو كان من حيوان محرم الأكل مثل الحمار والبغل، أو من حيوان مكروه الأكل مثل بول الهر والفأر والوطواط، عدا ريح البطن فإنه طاهر، وذلك يشمل الآتي: المسألة هذه كل ما خرج من الإنسان من الأمام أو من الخلف، وكل ما خرج من الحيوان محرم الأكل الذي لا يجوز أكله، أو من حيوان مكروه الأكل كما حشاكم القطوس، هذه كلها تعتبر نجسة. واستثنى الريح،
ليش ينص على الريح؟ لأن فرقة من الخوارج ترى نجاسة الريح ولا تصلي في سراويلها، وهذا كان عندنا البعض منهم موجودين في تونس اللي تسميوهم الخوامس، يعني مذهب خامس غير المذاهب الأربعة، لكن هم تولوا كيف كما جمهور المسلمين. واللي يمشي للجامعة متاعهم في تونس، جامع الجرابة اللي هو في السراجين اللي هو اسمه جامع الهنتاتي، يدخل ويصلي فميك وما فيقش بيهم اللي هم من الأباضي. الغائط والروث، وذلك لحديث عبد الله بن مسعود في الصحيح قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه ب3 أحجار، فوجدت حجرين والتمست الثالث فلم أجده، أنا في صحراء، فأخذت روثة فأتيته بها، فأخذ الحجرين وألقى الروثة وقال: هذا ركس. الحديث عند البخاري، والركس والرجس والنجس والغائط عندهم نفس المعنى. البول وما في معناه. ايش معناه اللي في معناه؟ كما الودي هو الماء اللي خارج يشبه الريق، بصفة عامة يخرج بعد البول مباشرة، وخاصة بالنسبة للعزاب. والهادي هذا ماء أبيض يخرج من المرأة الحامل قبل الولادة، قبل الولادة بشوية بتصيب في ماء أبيض. هذا كله نجس، لحديث ابن عباس في الصحيح قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بحائط من حيطان المدينة، يعني نقول احنا بستان غرس أو مكة، فسمع صوت إنسانين يعذبان في قبورهما، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يعذبان وما يعذبان في كبير. ثم قال: بلى، كان أحدهما لا يستتر من بوله، وكان الآخر يمشي بالنميمة، ثم دعا بجريدة فكسرها كسرتين، فوضع على كل قبر منهما كسرة، فقيل له: يا رسول الله، لم فعلت هذا؟ قال: لعله أن يخفف عنهما ما لم تيبسا. وفي الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه من حديث الأعرابي الذي بال في المسجد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوه وهريقوا على بوله سجلا من ماء. والبول نجس كله، لا فرق بين القليل منه والكثير، وبول الغلام والطفلة سواء ولو ممن لم يأكل الطعام. ففي الصحيح عن عائشة رضي الله تعالى عنها: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بصبي فبال على ثوبه، فدعا بماء فأتبعه إياه. وفي حديث أم قيس بنت محصن أنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأجلسه رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجره، فبال على ثوبه، فدعا بماء فنضحه ولم يغسله، يعني قرضه. فقال علماؤنا: النضح في الحديث يراد به الغسل، اللي احنا نسميه قرضة، يعني خذاك البقعة دي كبدات وحدها، ما خسرش الثوب كامل. وقال الأصيلي: إن لفظ ولم يغسله ليس من الحديث، وإنما هو قول ابن شهاب، يعني اللفظة هذه هي مدرجة من كلام الراوي ابن شهاب الزهري. من النجاسة أيضا المذي، وهو نجس لحديث علي بن أبي طالب في الصحيح
قال: كنت رجلا مذاء فأمرت رجلا أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم لمكان ابنته. قال: أنا نحشب نسيبي واخذ بنته ما نجمش يسهل، بعثت واحد باش يسهل النبي عليه الصلاة والسلام. فقال: توضأ واغسل ذكرك من المني. يدل على نجاسة المني ما جاء في الصحيح عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أغسل الجنابة من ثوب النبي صلى الله عليه وسلم فيخرج إلى الصلاة وإن بقع الماء في ثوبه. ايش معناه؟ يعني كانت تخرج له الأماكن اللي فيها المني. وحديث عائشة هذا تقوى بالعمل، حديث عائشة ده يتقوى بالعمل متاع الصحابة. فإن العمل على وجوب غسل المني مثل سائر النجاسات. ففي الموطأ أن عمر بن الخطاب صلى بالناس الصبح ثم غدا إلى أرضه بالجرف فوجد في ثوبه احتلاما فقال: لقد ابتليت بالاحتلام منذ وليت أمر الناس. فاغتسل وغسل ما رأى في ثوبه من الاحتلام ثم صلى بعد أن طلعت الشمس. فلو لم يكن غسل المني واجبا ما اشتغل به عمر رضي الله عنه مع ضيق الوقت حتى صلى بعد أن طلعت الشمس. وفي رواية أخرى أن عمر رضي الله عنه كان في سفر وأصابته جنابة وليس معه ماء فقال: إذا رفعنا ندرك الماء قبل طلوع الشمس. ايش معنى إذا رفعنا؟ يعني إذا كان ارتحلنا، يعني رفعنا البش بتاعنا فوق الرواح. فاغتسل عمر وأخذ يغسل ما أصاب ثوبه من الجنابة. فلما أسفر قال له عمرو بن العاص: أصبحت، دع ثوبك يغسل والبس بعض ثيابك. فقال: وعجبا لك يا عمرو، لئن كنت تجد الثياب أفكل المسلمين يجد الثياب؟ فوالله لو فعلتها لكانت سنة، بل أغسل ما رأيت وأنضح ما لم أرى. يعني الوقت نشوفه. وعمرو بن العاص قال له: معاش بكري، نحي حوايجك والبس حوايج جدد. قال له: إذا كان نحي حوايجي مش تولي سنة، الناس كل تولي تنحي حوايج والناس كل عندها حوايج باش تبدل. ولذلك غسل قرض الثوب بتاعه وبعد لبسه. رطوبة الفرج، هذا بالنسبة للنساء. والدليل على نجاستها ما جاء في الصحيح عن أبي هريرة في الرجل الذي جامع ولم ينزل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغسل ما مس المرأة منه. يعني جامع من غير جماع كان، لكن لو كان فما ماء مس الحوايج بتاعه يغسله من مرته. يعني دم الحيض والنفاس وهو نجس لحديث أسماء في الصحيح قالت: جاءت امرأة النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: أرأيت إحدانا تحيض في الثوب كيف تصنع؟ قال: تحته ثم تقرصه بالماء وتنضحه وتصلي فيه. اللي احنا نسميه زادنا قرضه نفس الطريقة. وفي حديث خولة بنت يسار أنها أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إنه ليس لي إلا ثوب واحد وأنا أحيض فيه فكيف أصنع؟ قال: إذا طهرت فاغسليه ثم صلي فيه. فقالت: فإن لم يخرج الدم؟ قال: يكفيك غسل الدم ولا يضرك أثره. يعني غسلت ما تنحش الأثر. قال: يكفيك اللي تنحى والأثر متاعه ما حتى مش هذيك اللون الصفورة اللي قعدت. الدم المسفوح وهو الذي يسيل عند ذبح الحيوان أو جرحه وهو نجس. قال تعالى: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا.
فيجب تنظيف أثر الدم الذي يخرج من الإنسان أو من الحيوان، ومنه الدم الذي يكون في رقبة الشاة بعد ذبحها، مش اللي سخ يعني تغسل واللي قد في الرقبة ما فما حتى مشكلة. وكذلك الدم الذي يخرج عند نحر مذبح الشاة بعد سلخها، لأن ذلك كله من الدم المسفوح النجس. القيح والصديد هذا اللي يخرج من الدماء. والبلل الذي يخرج أيضا من الدبر بسبب البواسير، يعني حشاكم عنده العذر. وكذلك الماء الذي يسيل من نفط النار، الماء اللي يتفلق من البقاق اللي يخرج من وقت الإنسان يتحرق، كله نجس لأنه مثل الدم سواء بسواء، ويعفى عن يسيره كما يعفى عن يسير الدم، يعني حاجة بسيطة يعفى عنه. المذر، شنو هو المذر هذا؟ هو البيض الفاسد الذي تحول إلى دم أو عفن، فهو نجس مثل الدم سواء بسواء، يعني العظمة إذا كان انتانت وإلا جرى فيها الدم، مش الخيط والخيطين، لا. لبن الميتة وبيضها، مات الدجاجة خرجنا منها، هذا ما عادش يصير، لكن احنا أدركنا وقت اللي كانت الأيام كازة والفقر وغيرها كانت عندها قيمة العظمة، نمشيو نحجموا بها عند الحجام ويرد لنا الباقي. هذا ما تقولش بعيد، راهو أدرك، لا أنا نعرفوا نمشيو نحجموا عند الحجام بعظمة وبعظمتي، ياخذوا حد يدفعهم لأن ما كانش فما فلوس. يعني في العيد وقت اللي أبوك يعطيك دور و10 فرنك تجري وتنطلع حاجة كبيرة. إذا لبن الميتة وبيضها، اللبن والبيض يخرج من الميتة بعد أن فارقتها الروح نجس، يعني بقرة ماتت والذراع متاعها معبي ما نجمش نمشي نحلم لأنه هذاك تنجس، لأن الميتة نجسة فيتنجس ما يداخلها من لبن وبيض، فهي مثل الوعاء النجس ينجس ما بداخله من الأشياء المائعة. لبن الحيوان المحرم، قالوا حليب البهيمة أقرب حليب لحليب الأم، هكا قالت التحاليل. لبن كل حيوان محرم الأكل نجس مثل الحمير والكلاب، لأن اللبن يتبع أصله في الإباحة وعدمها. ففي حديث أبي ثعلبة الخشني: فأما ألبان الأتن، الأتان هي ربكم رب الحمار، فقد بلغنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لحومها، ولم يبلغنا عن ألبانها أمر ولا نهي. وفي رواية: ولا أرى ألبانها إلا تخرج من لحومها. نكتفي بهذا القدر. شكون اللي عنده ما يخرج؟ البارح تسهلت على البقالي يشببوه بتقسيم القرون نتاعو، حدك حد البقعة اللي ما وصلتهاش الحياة. أما وقت اللي تضرب في البقعة اللي فيها الدم وفيها العصب هذا لا. أما البقعة القرن وين هو ميت كيف كما ظفر وكما كذلك الظلف نتاع الحيوان الآخر.